هو الرجل اجى كاجراء. نعم. كرئيس اتحاد جديد يقول لك اني، طبعا هو الحوار مفتوح، كابتن طلال، كابتن نادر، كابتن ربيع، يقول لك اني كرئيس اتحاد اجيت للانتخابات قبل ما اصير رئيس اتحاد المنتخب سافر، لان كان تحت وصايه الكابتن عدنان درجال، سافر قبل الانتخابات ب3 ايام. فزت اني ما اقدر لا استبعد لاعب ولا اتحدث ويا المدرب ولا اي شيء. المنتخب كان في معسكر، خاض 3 مباريات، والتحقت اني معاه في اسبانيا، شاهدت مباراة اسبانيا، وبعد ذلك تكلمت مع اللاعبين، والمنتخب دخل اجواء كاس العالم. اني كرئيس اتحاد ومن معي احنا مراقبين، كنا نشوف ايش دا يصير، المنتخب ايش يحتاج له، المدرب ممكن يبقى، ممكن ما يبقى، من اللي يبقى من اللاعبين، من اللي يبقى يمثل العراق. وجدنا انه احنا بعد هاي المباريات اكتشفنا انه اللاعبين اعمارهم كبيرة، ما يقدرون يخدمونه للسنوات القادمة، فاحنا ذاهبين مع الاحلال والتجديد، وعندنا رؤية راح نجلس مع ارنولد، اذا وافق عليها اهلا وسهلا، ما وافق عليه نبحث عن مدرب بديل.